Alors bonjour mes chers élèves, dans cette séance on va voir la représentation graphique d'une fonction affine. إذا غادي نشوفو التمثيل المبياني ديال دالة تآلفية. إذا كيفاش كنمثل دالة تآلفية في معلم متعامد ممنظم. دائما هذا المحور هذا كيتسمى لاكس دي زابسيس هو إكس، في هذه الحالة لاكس دي زوردوني غادي نسميه إف دي إكس. إذا بغينا نمثلو هاد الدالة التآلفية لا فونكسيون افين، دونك في الدالة الخطية إلا باقي كتعقلو لا فونكسيون لينيير قلنا ديما كتمر من أصل المعلم توجور باس باغ لوريجين. إذا في الدالة في لا فونكسيون لينيير ما كنحسبو غير صورة وحدة. علاش؟ حيت كتكون النقطة الأولى ديجا عندي كتمر من الصفر كتبقى لي الصورة الثانية. باغ كونطخ في لا فونكسيون افين كنحسب جوج ديال الصور، جو كالكيل دو زيماج. هادي دابور بوكوا ايتين فونكسيون افين، علاش هي دالة تآلفية؟ باسكو سيكري سو لا فورم ax بلس b، كتكتب على شكل ax زائد b. شكون هو ا في هاد الحالة؟ دونك ا في هاد الحالة غادي يكون هو 1/3. شكون هو b؟ هو 1. إذا غنحسبو جوج صور، ومن الأحسن نبقى ناخد نقط اللي يجوني ساهلين. مثلا غادي ناخد اكس باغ اكزومبل صفر، ديما بقاو تاخدو النقطة الأولى صفر، الصفر ديما تبقاو تاخدوه باش تبقى النقطة الثانية تجيكم ساهلة. دونك غنجي نحسب اف صفر، دونك اف دو زيرو. قلتلكم إلا عوضنا هنا اكس بالصفر تا هنايا نعوض اكس بالصفر، عوضت اكس ب13 تا هنا نعوض اكس ب13. دونك اف زيرو شنو كتساوي؟ تيكالا كوا هي 1 سيغ 3 fois 0 plus 1. 1 sur 3 fois 0 هي 0 و 0 plus 1 هي 0. دونك ها الصورة الأولى f0 est égal à 1. هذه هي الصورة الأولى اللي لقيت. دونك شنو المعنى ديال هاد الكتابة؟ شنو المعنى ديالها؟ يعني كنجي لإكس كناخدو صفر، كنجي لإكس كناخدو صفر، ها هو الصفر. شحال الصورة ديال هاد الصفر؟ العدد صفر. دونك العدد صفر الصورة ديالو هي 1. غنبقى غادي طالع حتى كنوصل لواحد. هاني لقيت النقطة الأولى، بحال كندير التمثيل ديال النقط اللي كنا درنا في معادلات مستقيم. نمشيو دابا الصورة الثانية. أنا غادي ناخد، راه كاين اللي غياخد جوج، كاين اللي غياخد 4. مثلا اللي خدا إكس جوج شحال غتعطيه؟ 1/3 في جوج زائد 1 اللي هي 2/3 زائد 1، وغيكون شوية الحساب معقد. أنا هنا غناخد إكس 3. علاش غادي ناخد هنا إكس 3؟ باش غتكون 3 مع 3 غادي نختزل بها. دونك الصورة الثانية غنحسبو إف 3. دونك إف 3 شحال هي؟ هي 1 سيغ 3 فوا 3 بلس 1. دونك هنايا غنختزل جو سامبليفي. دونك 3 باغ 3 est égal 1 plus 1 اللي هي 2. دونك f3 est égal à 2. دونك الصورة ديال 3 هي 2. اشنو المعنى ديال هاد الكتابة؟ الا بغيت نجي نسقطها في هاد المعلم كنجيو ناخد اكس، ديما اكس كناخد اكس اللي كيكون وسط الدالة. دونك اكس غادي ناخدو هو 3، يعني غادي هادي هي 3. اذا شحال الصورة ديال 3؟ الصورة ديال 3 هي جوج. دونك كندير التمثيل ديال نقطة، كناخد المسقط العمودي بهاد الطريقة، ناخد هاد المسقط العمودي. دونك الصورة ديال 3 هي جوج. دونك هذه هي النقطة الثانية. دونك من بعد كنحصل على جوج نقاط، حيت كنلقى هاد جوج نقاط كنجيو نجمعهم بهاد الطريقة. دونك هذه هي لا فونكسيون سي دي اف. اذا كملاحظة باش تعقلوا عليها، باش كنفرق بين الدالة لا فونكسيون لينيير إلى لا فونكسيون افين، ديما لا فونكسيون لينيير كنت قلت لكم كتمر من اصل المعلم باس باغ لوريجين. الا ما كانش كدوز من هاد النقطة اللي هي صفر، الوغ لا فونكسيون راني با لينيير. وإلا ما كانش لينيير راه غادي تكون افين.
دونك جوج حالات. الا كتمر من المعلم، من اصل المعلم، راه لا فونكسيون مباشره لينيير. ما كانش كتمر من اصل المعلم، راه لا فونكسيون افين. بحال هاد الحاله ما كتمرش من اصل المعلم، إذن ديريكتومون لا فونكسيون افين. Maintenant on passe de corriger l'exercice de هاد l'exercice كنت عطيته لكم في الحصه اللي فات. دونك هو ليكزيرسيس 1. بالنسبه ليكزيرسيس 1 راه لا بليبار ديال التلاميذ توافقوا انه يجاوبوني في لقاو الاشكال في هاد ليكزيرسيس 2. دونك نمشيو ليكزيرسيس 2. on considère la fonction ou là on considère la représentation graphique de la fonction g. j'attaque هاد représentation قالك déterminer la fonction affine g. دونك انت هنا غير من التمثيل المبياني غادي تعرفها واش لينيير ولا افين. اذا كانت كتمر من اصل المعلم راها لينيير، ما كانش كتمر من اصل المعلم راها افين. اذا هنا لا فونكسيون راه مباشره افين. دونك اون باس لا كوريكسيون. قلنا اذا كانت عندي لا فونكسيون افين، دونك فونكسيون 1 جي فونكسيون افين سيتادير كوا. دونك جي اكس كتساوي ا اكس زائد بي. بالنسبه لي مازال كيلقى صعوبه يحاول يراجع الدروس السابقه وراه غادي يفهم شنو هي لا فونكسيون افين. دونك جي اكس كتساوي ا اكس بلس بي. دونك المرحله الاولى اون ديتيرمين ا، غنحددو ا. اون ديتيرمين ا. دونك كنجيو نكتب ا ايكال، كنحط الكسر. دابا فين كاين عندي المشكل في هاد التمرين؟ ما عاطينيش الصور. دونك حيت كنبغي نحدد الداله التعارفيه خصني جوج ديال الصور، دو زيماج. دونك انا خصني نحددهم من راسي. مناش غادي نحددهم؟ انطلاقا من التمثيل المبياني ابارتيغ دو لا ريبريزونطاسيون غرافيك. كنجيو ناخد الصور، كنجي ناخد اكس شي عدد، راه ممكن ناخد صفر، واحد، جوج، تلاتة، ربعة، وانا غادي غير بالحق خصني جو برولونج لا دغواط، خصني نمدد المستقيم. اذا غادي نجي هنايا غادي نشوف مثلا الصوره ديال جوج. دونك عندي جي دو. دونك كيفاش كنحدد؟ كنجي نكتب هنايا جي بين قوسين ايكال، وندير عاود تحتها جي بين قوسين ايكال. دونك غادي ناخد اكس مثلا، غناخدو في هاد الحاله شكون هو دو. دونك الا خديت هنا اكس دو كنشوف شحال الصوره ديالها. باش كنعرف الصوره هاني وريتكم الطريقه، كندير الاسقاط حتى كنوصل لهاد النقطه، ومن بعد كنسقطها عاود على محور الاراتب. دونك الصوره ديال جوج غادي تكون هي 5. كاين اللي غادي يجي يحدد الصوره يجي الصفر. دونك شكون هي الصوره ديال الصفر؟ دونك الا خديت اكس 0، دونك ليماج دو 0 غنبقى طالع غادي نلقاها هي 2. دونك في هاد الحاله ممكن نحدد لا فونكسيون افين. علاش؟ حيت عندي جوج ديال الصور. دونك الصوره الاولى جي 2 ايكال 5، والصوره الثانيه هي جي 0 ايكال 2. دونك نجي للحساب نتاعي. دونك غادي نشد جي 2. دونك جي 2 واشنو غادي نقص منها؟ غنقص منها جي 0، جي 2 موان جي 0. دونك حيت كنحط جي 2 موان جي 0 المقام كنحط فيه هاد العددين. دونك غادي نحط 2 موان وهنايا 0 ايكال. دونك كنشوف القيمه ديال جي 2، كنجي نعوضها. شحال هي جي 2؟ الا جيت للمعطيات جي 2 كتساوي 5، الوغ جي 2 ايكال 5 موان كنعاود نعوض بالقيمه ديال جي 0. شكون هي جي 0؟ كنجي للمعطيات ديالها، هي جي 0. جي 0 ايكال 2. دونك سي 5 موان 2 سيغ 2 موان 0. هنا كتبقى عمليه حسابيه. 5 موان 2 هي 3 سيغ 2. اذا شحال لقينا ا لقيناها هي 3 سيغ 2. كنجي هو الداله ديالي، ها هي ا. دونك باش غادي نعوض هاد ا، جو رومبلاس ا بار 3 سيغ 2. دونك جي اكس
est égal 3 sur 2 x plus b. هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية شنو بقى لنا؟ المرحلة الثانية خصنا نحددو b. On détermine b. Alors on détermine b. دونك حيت كنبغي نحدد b كنستعمل هاد الصور اللي لقيت. دونك هاد جي 2 ايكال 5 ولا جي 0 ايكال 2. ديما في الصور خصني ناخد الصورة اللي كتجيني ساهلة في الحساب. إذا في هاد الحالة شكون هي الصورة اللي ساهلة في الحساب؟ هي جي 0 ايكال 2. كنجي عادي للدالة ديالي. هاد الدالة هاد اكس باش غادي نعوضها؟ غادي نعوضها بالصفر. إلا درت اكس صفر هنايا حتى اكس هنا غادي نعوضو بصفر. الو اون جي 0 est égal à quoi? 3 sur 2 fois 0 plus b égal شحال كتساوي؟ كنجيو نشوف هاد جي 0 شحال كتساوي في المعطيات. هاد جي 0 شحال كتساوي في المعطيات؟ ها هي جي 0 كتساوي 2. دونك est égal à 2. من بعد كنسالي هاد جي 0 كنولي ناخد 3 على 2 مضروبة في 0 زائد b. دونك هي 3 sur 2 fois 0 plus b égale à 2. 3 sur 2 fois 0 هي 0. غتبقى لي b est égal à 2. Et finalement la fonction affine غادي تكون هي gx est égal 3 sur 2 x plus 2. Et j'encadre le résultat. شتى النتيجة كنأطرها. بالنسبة للسؤال الثاني كيقولك كالكيلي جي 0 جي غاسين 5 جي موان 7 سيغ 2. هادو راه الصور بنفس الطريقة باش كنحسبو الصور في الدالة الخطية غادي نحسبوهم في الدالة التعرفية. إذا غناخد أنا صورة غادي نحسب غير صورة اللي هي مثلا جي لا غاسين 5. دونك باش غادي نحسب جي غاسين 5 إذا نتابعو معايا. دونك كيسيون 2 on a جي غاسين 5. إذا شنو درت أنا في هاد الحالة؟ هاد إكس باش عوضتها بالجذر مربع 5. إلا عوضت أنا إكس بالجذر مربع 5 حتى هنايا إكس غادي نعوضها بالجذر مربع 5. إذا شنو غادي تساوي ليا؟ دونك جي لا غاسين 5 إيكال 3 سيغ 2 غاسين 5 بلس 2. هنا غادي نوحد المقامات اون لي غون ميم دينوميناتور. دونك المقام واحد هو 2 راه الطريقه راه باينه حيت هنا بحال عندي 2 على 1. دونك واحد غادي نضربها في 2 حتى 2 غنضربها في 2 وغتولي 3 لا غاسين 5 بلس 4. دونك ليماج دو لا غاسين 5 هي 3 غاسين 5 بلس 4 sur 2. On passe la troisième question. بالنسبة لجي 0 و جي موان 7 sur 2 راه بنفس الطريقة. On résout l'équation. دونك بغينا نحلو هاد المعادلة جي 3 تي بلس 2 موان جي موان 2 تي موان 5. دونك 3 on résout g 3 t plus 2 moins g moins 2t moins 5 est égal à 7. إذا كنت شرحت لكم في واحد الحصة. دونك ها لا فونكسيون ديالي جي اكس. دونك هنا اكس باش غادي نعوضو ما غاديش نعوضو ب7 ولا 3. دونك اكس غادي نعوضو بهاد القيمة كاملة. دونك عفوا نحاول نقرب باش تشوفو. دونك اكس في هاد الحالة باش غادي نعوضو ب 3 تي بلس 2 ناقص عاود المرة الثانية باش غادي نعوض هاد اكس غادي نعوضها موان 2 تي موان 5. إذا نحسبو دونك جي 3 تي بلس 2 غادي تعطينا هي 3 سيغ 2 هي الدالة عامل. دونك اكس باش قلنا غادي نعوضو اكس في هاد الحالة غادي نعوضوها 3 تي بلس 2 ناقص
Donc la fonction هي 3 sur 2 عفوا خصني ندير هنا بلس راه نسينا هادي بلس 2 زائد جوج ناقص 3 sur 2 x باش غادي نعوضها قلنا بموان 2t moins 5 plus 2 إيكال 7. هنا كيبقى ليا عملية حسابية دونك غادي نحاول ندير النشر. دونك 3 فوا 3 هي 9 t sur 2 3 sur 2 فوا 2 مباشرة غتعطينا هي 3 sur 2 فوا 2 بلس 2. هنا نعاود ننشر ندير عملية النشر نحيد على هاد الورقة باش نكملو الحساب. دونك موان 3 sur 2 موان 2 t موان فوا موان هي بلس 3 sur 2 فوا 2 t بلس حيت موان فوا موان هي بلس ديريكتومون 15 sur 2 بلس 2 إيكال 7. شويه هاد السؤال راه كيحتاج غير شويه ديال الخدمه حيت فيه الحساب دونك ركزوا غير مع الحساب وراه غادي نلقاو النتيجه. دونك غتبقى ليا الغيس 9 t sur 2 انا جو سامبليفي 3 sur 2 فوا 2 غادي نختزل جوج مع جوج غتبقى ليا هي بلس 3 بلس 2 de même ici je simplifie 2 par 2 غتبقى ليا plus 3 t plus 15 sur 2 plus 2 est égal à 7. donc égal دونك نتابعو هنايا باش نحاولو نبسطو الحساب. دونك عندي 3 بلس 2 بلس 2 هادي غادي نحسبو مباشرة دونك راه غادي تعطيني دونك غادي نغير حتى الترتيب. دونك ها هي انا في تي سيغ 2 غنخليها بلس غنجيب حداها 3 تي بلس 3 تي ونجيب حداها بلس 15 سيغ 2. دونك 3 بلس 2 هي 5 بلس 2 هي 7. دونك 3 زائد 2 زائد 2 هي زائد 7 إيكالا 7. دونك نحاول نكملو على هاد الجواب. دونك غتولي ليا هنا هادو بثلاثة غادي نوحد لهم نفس المقام. دونك غتولي ليا موان ولا انا في تي سيغ 2 بلس دونك الا ضربناها بجوج غتولي 6 تي سيغ 2 بلس 15 سيغ 2 ايكال غتبقى ليا 7. وهاد بلس 7 غادي نجيبها لهاد الطرف. دونك بلس 7 غادي نحولها للطرف الاخر. دونك غادي نغير الاشاره غتولي موان 7. دونك هي 9 تي سيغ 2 بلس 6 تي سيغ 2 بلس 15 سيغ 2 ايكال 0. الوغ هنا on remarque que les nombres ont même dénominateur عندهم نفس المقام جوج غادي نتخلصوا منه. اشنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا انا في تي بلس 6 ولا 6 تي بلس 15 ايكال 0. دونك 9 تي زائد 6 تي هي 15 تي ايكال بلس 15 غنحولها للطرف الاخر هي موان 15. دونك تي غتعطيني ناقص 15 على 15 الوغ تي ايكال موان 1. دونك هادي هي لا فالور دو تي. دونك في الاخير غادي نلقاو تي موان 1. اذا هاد السؤال الثالث راه من بين الاسئله اللي كتطلب شويه ديال الخدمه. حاولوا خدموه عندكم في الدار عاوتاني ولا لقيتو شي صعوبه غادي تصيفطوا ليا بار فيسبوك ولا في جروب واتساب ان شاء الله. دونك هاد الحصه غادي تشدوا هادشي تنقلوا عندكم ونقدروا نزيدوا واحد التمرين تخدموا عندكم. هذا اكزرسيس غنسميوه اكزرسيس 3. représenter
représenter graphiquement les deux fonctions. Donc هنا غادي تمثلو مبيانية هاد الدالتين. La première fonction gx est égal à 1/2 x moins 3. Et deuxième fonction if les x est égal moins 2x. إذا غادي تحاولوا تمثلوا مبيانيا جي اكس مع اف لي اكس، وحيت غديروا التمثيل المبياني غادي تشوفوا داك التمثيل المبياني كيف دايرين دوك المستقيمين. غادي يعطيكم واحد الحاله ديال المستقيمين. دونك واش متعامدين واش متوازيين؟ الا عطاوك متعامدين غادي تجيستيفي لا ريبونس، عطاك متوازيين غادي تجيستيفي لا ريبونس. الوغ جو تو سويت بون كوراج وتهلاو فراسكم مزيان.